تابعوني. ايوه عملت البصل أيوة. بالشكل ده. كتبتي ايه؟ بقى انزل معاكم بالبهارات استنى، مستنين انت عشان اعمل عليها رياكت واتريق عليها زي اللي بيطلعوا يتريقوا، مش كده؟ لا، انا مش طالع اتريق عليها. ليه؟ بنت جميله، بنت مؤدبه، طالعه بطريقه محترمه وبطريقه لذيذه، ودي طبيعتها ودي طريقه كلامها. طالعه بتعمل الاكل بتاعهم، اكل بلدهم الجميله الرقيقه اللي احنا بناكل زيه بالمناسبه يعني. كان كشري، كان ملوخيه بصلصه، كان مش عارفه ايه، بطاطس مطبوخه، الكلام ده ده اكلها وده طبيعه حياتها. ماشي؟ بنت بسيطه قاعده في مطبخ بسيط في بيتهم. ماشي؟ ايه، امها كانت ست بتعمل المحتوى الطبخ وتعبت فقعدت. ماشي؟ فالبنت طلعت مكانها علشان ايه، تطبخ وتعمل هي الاكل مكان ايه مامتها، ومامتها بقت بتصور بس بسبب ان جالها ايه، مرض في الاحبال الصوتيه. نقوم احنا بقى بدل ما ندعمها ونحييها ونحاول ندعمها، نكبر مطبخها، نحسن شكله، نجيب لها مثلا ادوات جديده تساعدها، لا لا، نتنمر عليها، نطلع نعمل عليها فيديوهات رياكت، نطلع كل واحد من نفسنا تقول لها انت بتطبخي ايه العك ده، ايه القرف ده، ايه اللي مش عارفه ايه ده وايه ولما حد بقى يجي يديهم في جنابهم، لا والله ده احنا بندعمها، بس اصل ما ينفعش تعمل الاكل بالطريقه. انت مالك؟ يعني بصراحه الموضوع ده حرق دم قوي. يا اخي انت مالك؟ لو مش عارف تقول كلمه حلوه ما تقولش حاجه. ماشي؟ من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكن خيرا او ليصمت. اسكت. ماشي؟ هي طالعه بطريقتها ببساطتها بايه، بان هي طالعه محترمه، البنت طالعه بحجابها كامل، طالعه لابسه لبس كويس، طالعه بنت مؤدبه، لا بتتدلع ولا بتتمايص ولا بتعمل حاجه مش كويسه. ماشي؟ نقوم احنا ايه، لا والله ده ما ينفعش. فلا، بدل ما ندعمها نحييها ايه، نهزر معاها هزار لطيف كده، لا نتريق عليها، نعمل لها رياكت بقى ومش عارفه ايه، انت ايه كلمه بقى دي، ايه الحلاوه دي بقى. ولما حد يجي ايه يقول لنا انتوا بتقولوا ايه او بتعملوا ايه، لا والله ده احنا مش بنتريق عليها، ده احنا معاها، ده احنا مش عارفه ايه. ارتقوا، ارتقوا وانضفوا لله. ماشي؟ ارتقوا وانضفوا وسيبوا كل واحد في حاله. مش عاجبك محتوى حد، انت عارف زرار البلوك فين. ما تقعدش تتريق، ما تقعدش تعمل. كفايه موتت واحد كان عنده حاجه و40 سنه كان بيقول شعر، قعدت تريق على شعره لحد ما جبته اجله من القهره. كفايه، كفايه يعني ايه، انها ما كناش كده يا شعب مصر. ايه اللي حصل؟ ارتقوا شويه. تمام؟ سلام.